مساء الخير. اليوم راح أحكي عن موضوع مهم آخر في ألمانيا يفيد الأشخاص الموجودين بألمانيا، لأن مثل ما نعرف الجو بارد بألمانيا خاصة من فصل الشتاء، والالتهابات الفيروسية خاصة الالتهابات الفيروسية للجهاز التنفسي كثير موجودة. فمثل ما نعرف الالتهابات الفيروسية ما تحتاج إلى مضادات حيوية أو الأنتيبيوتيكا، لأن هاي الالتهابات الفيروسية تحتاج وقت مثلا أسبوع إلى 10 أيام وراح تحسن الحالة. لكن المشكلة إنه بالالتهابات الفيروسية عندنا أعراض معينة تكون مزعجة، هاي الأعراض لازم نعالجها أو نقلل منها، مثل التهاب بلاعيم أو وجع البلاعيم والسعال. هاي الأعراض مزعجة خاصة بالليل، إذا كانت موجودة عندك ما راح تقدر تنام أو تخرب نومك. بس مع ذلك اكو أدوية معينة بألمانيا تساعد على تقليل هاي الأعراض المزعجة. فراح أعطي مثالين للأدوية المساعدة للسعال، والأدوية مثالين آخرين للأدوية المضادة لوجع البلاعيم أو وجع الحلق. نبدأ بالأمثلة عن الأدوية تساعد ضد وجع البلاعيم ووجع الحلق. المثال الأول هو زيبتوليتر، هاي حبوب مص تقدر تاخذها 4 مرات باليوم. هاي الأدوية حبوب المص موجودة بالصيدلية، ما تحتاج وصفة طبية، كثير تساعد بوجع البلاعيم خاصة بالليل، تخليك تساعدك على النوم. المثال الثاني حبوب مص هم اكو شي يسمون دولو دوبندان. هاي الدولو دوبندان موجودة بالصيدلية بدون وصفة طبية، تقدر تاخذها كل 3 ساعات، وهاي تقلل الوجع والألم لأن بيها مواد تخديرية. بالإضافة لذلك تساعد على قتل الفيروسات الموجودة بالحلق والفم، هاي كلش فعالة. هاي الحبوب المص تقدر تاخذها كل 3 ساعات، يعني 8 مرات باليوم تقدر تاخذها، تفيدك كثير بالالتهابات الفيروسية. الأمثلة الأخرى عن أدوية السعال راح أحكي عن النوع الأول اللي هو نسميه بروسبان. البروسبان هو دواء تقدر تاخذه بدون وصفة من الصيدلية، تاخذ 5 مليم 3 مرات باليوم. هذا الدواء يساعدك يساعد على تقليل السعال الجاف، فهذا الشيء مهم جدا حتى تقدر تنام، لأن السعال أكثر شيء هذا السعال الجاف مزعج ما يخليك تنام، فتاخذه حتى يساعدك على النوم. المثال الثاني هو الأمبروكسول، هم عبارة عن شراب تقدر تاخذه من الصيدلية بدون وصفة. هذا تقدر تاخذه أول يومين 10 مليم 3 مرات باليوم، وبعدين تقلله إلى 2 مرات باليوم 10 مليم كل مرة. 3 شغلات أو 3 نقاط مهمة أقدر أحب أنوه عليها. الشغلة الأولى، عند الحوامل غير منصوح بها هاي الأدوية، لما يصير تعطيها للحوامل. إذا أنت حامل تريدين تاخذين هاي العلاجات لازم تروحين على الطبيب، تسألين الطبيب هاي الأدوية تناسبني ولا لا. الشغلة الثانية، عند وجود الحرارة، يعني درجة حرارة الجسم ارتفعت فوق 38، لازم تراجع الطبيب، لأن الطبيب راح يفحصك، يفحص الجهاز التنفسي، يسوي احتمال تحتاج أشعة، تحتاج أشعة، راح يقرر الطبيب تحتاج مضادات حيوية لو لا احتمال صار عندك التهابات بكتيرية، فلازم تحتاج مضادات حيوية. النقطة الثالثة لا تنساها، إنه في حالة التهابات فيروسية خاصة التهابات الجهاز التنفسي لازم تكثر من السوائل. خليت صورة لكل عبوة من الأدوية المذكورة، خليتها بالتعليقات مع الجرعة المطلوبة أو المنصوح بها. شكرا جزيلا، وأتمنى السلام للجميع.